بالبيت، وين بالبيت طالع؟ لا والله طالع. مو سوينا حادث على الشارع وطلب من عندنا المرور 200، شلون تقدر تجينا؟ لا. لا والله. الله فدوه. 100 لو 150؟ 150، 200. يلا راح تدبر لك 150. يلا هاي. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم عندنا تجربه اجتماعيه، جينا على اخابر جماعتي، اقول لهم سوينا حادث على شارع العام وطلع مخطط علي وبسارة طلب 200. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. 200 ألف. خل نخابر واحد من جماعتي، نقول له. خابر منو نخابره؟ الو. شلونك صفاوي؟ هلا حبيبي حمودي. وين بالبيت طالع؟ يعني بالبيت. مو انا هنا على شارع العام وسويت حادث ومستعجل، رايد فلوس. والله. شو نحتاج؟ محتاج 200. 200؟ ايه، تقدر تجينا هسه؟ تقدر تجي؟ وين انت بالضبط؟ وين؟ انا على شارع العام. يلا انت بس مسافة الطريق ودي. مو شفت، ترى هنا تانيين هسه جماعة والمرور المرور. راح اشغل واسمع. يلا. هسه خابرت واحد من جماعتي، خابرته على فلوس وراح يجينا جبنا فلوس. هسه هذا طلع بيهم زين، خل خابر بعد واحد غيره. هسه هذا حصلنا من عنده فلوس، خل نشوف لنا بعد واحد. فدوى لضحكتك ماتت عليك الروح، دمنت محبتك، طعم الشفايف، هل هالسوالف، صدق عرفت الخير يوم العرف. عجبتك النغمة. خاف يسوي هذا الولد يسوي صق ويجي. الو، السلام عليكم. شلون؟ الو حبي، شلونك؟ وين بالبيت طالع؟ موجود بالبيت. مو هنا سويت حادث على شارع العام وحجزنا المرور انا والسايق، وقال طلب من عندنا فلوس، طلب من عندنا 150. شلون تقدر تجي؟ تقدر تجينا؟ لا. انا ما عندي، بس راح تتخرج لك ودي. دبل لي منا من جماعتك، هسه اشوف اهلك اي واحد. راح تتخرج لك ودي. يلا فدوه، دبل لي فلوس هسه، مو محتاج. وين هسه انت وين؟ هسه انا على شارع العام. يلا نص ساعة. يلا فدوه، لا تتاخر، يلا. نص ساعة أنا. يلا فدوه. 100 لو 150؟ 150، 200. يلا راح تدبر لك 150. يلا هاي 150، جيب لهم، تعال اسرع، لا تبطي. وين بالبيت طالع؟ وين بالبيت طالع؟ لا والله طالع. مو سوينا حادث على الشارع وطلب من عندنا المرور 200، شلون تقدر تجينا؟ لا. لا والله ما اقدر اجي، انا طالع هسه. ليش؟ مو هسه احنا هسه حجزنا المرور. والله ما اقدر، اشوف لك واحد غيري. ماكو شاك، كلها هسه تلقاه نايمه، بس انت قاعد هم زين رديت عليه. هسه تقدر تجي؟ تقدر تجيني؟ هسه هنا الوادم ملتمه على الشارع وكلها واقفه، طلب من عندنا المرور 200، تجينا؟ لا. لا انا ما اقدر. يلا براحتك، زحمتك. هلا هلا. يلا شباب، لهنا وانتهى وياكم الفيديو، ان شاء الله عجبكم الفيديو. راح اخابر جماعتي ذول اللي خابرتهم هسه، اقول لهم هاي تجربه اجتماعية ورا التصوير. وقبل لا ننهي الفيديو، شيء بدكم تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس.